يلا بينا نبتدي بقى الفيديو معانا. الفيديو بتاعنا هنبتديه اهوت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجه العجينه بتاعتي اهيت، ولازم ايديك تبقى متعصه دقيق اهي. ماشي. العجينه بتاعتك هتعملي ايه؟ هتعملي كده، هتفتحيها كده، افتحيها ثانيه واحده. طبعا العجينه طلعت طريه مني شويه، بس عادي مفيش مشكله، انت اللي بتتحكمي في حاجتك. هتجيبي اللحمه بتاعتك بقى اهو. اللحمه بتاعتك هتحطيها كامله كده، وهتلمي العجينه ايه عليها اهو. قبل ما تلمي العجينه حط لها ايه الجبنه الموتزاريلا، ولم عجينتك بقى ايه على اللحمه بتاعتك اهو. بصوا لميتها اهوت، ومفيش اي حاجه باينه من اللحمه. العجينه طلعت طريه بس مفيش مشكله، وهنحطها ايه تستريح شويه. ماشي. اللي بعدها بردك هنعملها كده. هت هتفردي العجينه بتاعتك حلو اهو، ولازم تبقى بكبشه ايديكي كده مظبوطه. ماشي. وهتحطي اللحمه بتاعتك برضو اهو. زودي بقى ايه على قد ما تقدري. ماشي. وهنلم برضو زي ما لمينا التانية، ما ننساش الموتزاريلا اهو. ولم عجينتك بردك اهو. عجينتك لميها كويس، ما تخليش حاجه ايه تبان منها اهو. حلو كده. هنعمل بقى باقي العجينه بتاعتنا بالطريقه دي، وهنسيبها ايه تستريح يا دوبك 5 دقايق. حطينا الجبنه بتاعتنا وحطينا المفروم، وهنعمل العجينه بتاعتنا كلها بنفس الطريقه دي. وبعد كده هندخلها الفرن، نسويها في الفرن بدرجه متوسطه خالص، لان احنا عندنا العجين وعندنا آه، اللحمه مش مستويه. فانتي هتخلي النار شمعه شمعه خالص عشان تستوي معاكي كويس. دلوقتي انا هخلص بقيه الفطاير وهقولك هنعمل ايه اهو. نفس الطريقه برضو بتفردي عجينتك اهو. لحمتك اهو. جبنتك معاكي، اهم حاجه الجبنه دي هتخلي لك الفطاير طعمها حلو قوي قوي. ايه رايكم؟ طبعا احنا الفطاير هنبططها شويه، مش هنسيبها كده اهو. رشه دقيق على الوش اهو علشان ما تلزقش مننا، ورشه تحت. ماشي. هكمل بقيه الفطاير دي بالطريقه دي. المره دي بقى بحط الموتزاريلا الاول، وبعدين الجبنه، بعدين اللحمه. هي مش هتفرق يعني، مش هتفرق اللحمه الاول من الجبنه الاول، هي مش هتفرق. اهم حاجه بنقفل العجينه كويس اهو اهو. بصوا شايفين؟ بجد جربوا الطريقه ديت، مش هتندموا على طريقتها، بجد طريقه حلوه قوي. لا وغير كده وكده سهله بقى، سهله معاكي وما بتاخدش وقت. يا دوبك هتروحي حطها على طول، مدخلاها الفرن تاخد السوا بتاعك بس. وسهله وبسيطه ما فيهاش اي حاجه زي ما انتم شايفين اهو. جبنه، اللحمه، ولم عجينتك
اهم حاجه ايديكي تبقى متعصه دقيق علشان ايه ما تلزقش منك. بصوا بقى بنفردها كده مش قوي يعني، مش فرده بسيطه كده اهي. ورص ايه انا مش هعملها على البوتاجاز في صينيه كده، لا بصوا نص فرده كده حلوه كده اهي. طبعا دهنه الصاج بتاعي دهنه بتاع ده اهو فتحت عادي. دهناه زبده شويه زبده فلاحي، ودهناه ايه شويه زيت. بصوا المنظر اهو. طبعا هنعمل كل العجينه بتاعتنا بالطريقه دي. دي اتفتحت عادي، اقفلي الحته اللي تتفتح منك اقفليها. حاولي ان انت تقفلي ايه العجينه بتاعتك ماشي اهو. كله بالطريقه دي اهو. ماشي. وهتبداي ايه بصي انا كده لسه ما خلصتش الحاجه كلها. بصوا بصوا رصيت على الصاج اهوت زي ما انتوا شايفين، وعلى الفرن على طول. على فرنك درجه حرارتك تبقى متوسطه، وحط على الفرن على طول. دهن الزيت زي ما قلت لكم سمنه على زيت. ده الصاج بتاع الفرن. تاني رجعنا تاني اهوت بنعمل تاني اهوت على ما نخلص ايه العجينه بتاعتك كلها بالفرد ده وبالطريقه دي. نسيت اقول لكم في الصاج اللي فات عملنا بيضه وحطينا عليها شويه، وبنرش على وش الفطاير دي شويه سمسم، برضك بتديها طعم وريحه حلوه قوي. ماشي اهو كله بنفس الطريقه اهوت. بجد بتبقى فطاير خفيفه وحلوه قوي، حتى حشوتها بتبقى حلوه. ممكن تحشيها جبنه بس، ممكن تحشيها خضار بس، حسب رغبتك انت. احشيها اي حاجه، اي حاجه عندك متوفره احشيها، هتبقى معاكي حلوه وموفره. وفي اي وقت ممكن تعمليها، بتبقى سهله وبسيطه. طبعا انا ما شاء الله المطبخ لازم له ترويقه بعد ده كله. طبعا انا لسه بخلص، انا حطيت في الفرن، حطيت اللي انا خلصته في الفرن. عايزه اقول لكم الريحه دلوقتي طلعت ما شاء الله عليها، ما شاء الله ريحه تحفه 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 اهو. اخر حاجه بقى خلاص خلصنا. دي اخر حاجه اللي انا بعملها دي الحمد لله. طبعا الجبنه الموتزاريلا دي ممكن تحشي الفطاير دي جبنه بس، جبنه انت حباها، اي جبنه انت حباها ممكن تعملي الفطاير ديت ايه اي حاجه، خضار لحمه فراخ شاورما، اي حاجه انت عايزاها اعمليها في الحشوه العجينه دي. في العجينه دي بالذات العجينه دي بتنفع لاي حاجه. خلصنا، سهله وبسيطه وما بتاخدش وقت معانا. هبتدي افرد بقى التانيين ونحطهم في الفرن برضو. بصوا معايا بيضه
بالفرشه بقى اللي عندك، فرشه لو عندك فرشه تبتدي تعملي على الوش كده. انا ما عنديش فرشه، فانا هعمل ايه؟ يلا لو حتى المعلقه مش هتنفع، هبتدي ايه اعمل كده. مسحه بسيطه يعني، مش لازم تكتري، مسحه بسيطه خالص على وش العجين كده، بس عشان تديها لون حلو و... و... وت... والوش يبقى احمر كده وحلو، طعمه حلو. ماشي اهو، مسحه بسيطه اهوت على الكل. ماشي. وعندك بقى ايه؟ عندك سمسم، شويه سمسم على الوش. بصوا